بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب. الله يعطيكم العافية، إن شاء الله اليوم يوم سعادة وهنا وهداة بال علينا وعليكم، والله يفرجها علينا وعليكم وعلى كل مكروب يا رب العالمين. حابب في البداية إني أشكر جميع المتابعين الجداد اللي إجوا عندي، أهلا وسهلا فيكم الجميع، والمشتركين الأصل اللي هم عندي من أول قدامى، أهلا وسهلا في جميع المشتركين الجداد والقدامى. نورتوا قناتي والله يا ربي يكثركم كمان وكمان. صراحة بدي أشكر كمان اللي سألوا عني ليش إلي كم من يوم غايب. أنا مش غايب والله، بس صارت عندي مشكلة في التلفون. صراحة مش عارف شو اللي صار، يعني زي ما تحكوا نحسة. وانا بصور وعادي اموري تمام وبمنتج وكل شي تمام، بدي احمل الفيديو انزله، في اشي ظرف يعني في برنامج المونتاج مسح الفيديو اللي جاهز، يعني الفيديو بتحمل بده ينزل على اليوتيوب، مسح الفيديو، مسح بعديه كل الفيديوهات الموجودة عندي على التلفون من شهر 4 و5 يعني من أول قناة عندي فيديوهات يعني خاصة، أنا كنت أصورها للقناة بس بحتفظ فيها لإلي، يعني في فيديوهات كنت تكون خاصة، فكله انمسح. يعني كل إشي ما ظل إشي، حتى برنامج المونتاج المسح راح. صراحة كنت يعني متنكد مش عارف شو بدي أسوي، وعندي كان يعني حوالي 3 فيديوهات أو 4 فيديوهات جاهزة بس بدها تتحمل. رحت لصاحب المحل، حاول يعني صاحب محل الخلويات، يعني حرام الله يجزيه الخير، حاول معي يساعدني انه يعني رجع اشي، بيحكي لي الله يعوض عليك، صراحة كل اشي رايح، فالله يعوض علينا عوض خير، والحمد لله على كل حال، ولعله خير وقدر الله ما شاء فعل. فالحمد لله يعني انا مش غايب، بس ردات رجعت بحكي لكم يعني منتجت، عملت فيديوهات من اول جديد، رجع التلفون يعني مع إن اليوم لسه اليوم رحت عملت له سوفت وير ونفس القصة، خلص شكله التلفون الله يرحمه، والله يعوض علينا عوض خير إن شاء الله. هون بدي أعمل معاكم إن شاء الله تعالى منسف بالجميد الكركي الأصلي، طبعا يخلف على اللي جاب، طبعا الجميد اجيني هدية، جاب لي إياه عمي الله يجزيه الخير، وحبيت اني اعمل له اياه، وان شاء الله انه يعجبه، ان شاء الله انه عجبه لانه صار ماكله صحتين وعافية. فبدي حبيت اعمل لكم اياها خطوة بخطوة، وان شاء الله انه يعجبكم. طبعا انا عامل منسف اكثر من مرة، بس اليوم رح نعمله بدون ما نخلط. انا يعني بحكي دايما انه لما يكون جميد بحبش اخلط، بخلي المنسف بخلي الجميد لحاله عشان نكهته تكون مظبوطة. فطبعا الطبيعي انه الواحد طبعا نسلق اللحمة ونشيل كل الزفرة اللي عليها. هاي المصفاية انا بحبها كثير، ناعمة كثير كثير، بتنزل بتطلع كل الناعم، يعني ما بتخلي ولا اي اشي، يعني لولا انه بكون في بهارات في المركة ولا ما بتحتاج تتصفى. فان شاء الله انه اليوم يعجبكم الفيديو، وبتمنى منكم الجميع تشاركوا لي الفيديو صاحباتكم لمعارفكم على الواتساب على الفيس، يعني لا يعني اعملوا لي مشاركة، بلكي شوي ارتفعت القناة، لأنه والله ال4 أيام 5 أيام تقريبا صلي يعني كثير كثير نزلت القناة، فبتمنى منكم تدعموني وتساعدوني، ما تنسوني باللايك، وما تنسوا انه تشاركوا القناة، تشاهدوا لي للأخير، تحضروا الإعلانات فضلا وليس أمرا يعني. هون بدنا نحط جميع البهارات اللي بنحكي عنها دائما، المنكهات، البصل والثومة والورق الغار، الكرفة، القرنفل، الهيل، وطبعا عيدان المرمية. واللي ما بعرف أنا بحط عيدان مرمية، بس أنشف المرمية، بحط العيدان بخليهم للحمة وللدجاج. هاي هون الراس، راس الجميد. طبعا أنا ما بعملتش كامل لأنه مش عامل طبخة كبيرة، وما شاء الله يعني الراس كبير مش صغير، يعني شايفين كيف حامله بإيدي، يعني ما شاء الله يعني معبي إيدي، فعشان لساته يعني طازة، مش يابس، فما بحتاج اني اكسره. فبلشت فيه بالسكين هيك يعني بحاول احفه حف هيك، يعني بشوفوا كيف بنزل منه شرحات، وبعد ما انزله بالسكين هيك، انا ما استخدمت الراس كامل، بحكي لكم يعني ثلثين الراس تقريبا استخدمته. شايفين كيف قطعته شرحات زي هيك، بعدين حطيت عليه مي مغلية، نفس الاشي الرز كمان نكعناه بمي مغلية. اليوم رح يكون كل اشي بلدي ببلدي، يعني اللحمة بلدي، الجميد كركي بلدي أصلي، اللهم صل على سيدنا محمد، السمنة كمان سمنة بلدية.
هي هون بلشنا فيها. طبعا هون لما بلشت في السمنة كنت اللحمة سلكها ومخلصها، يعني كانت اللحمة مسلوقة، بس اللحمة ما حطيت عليها ولا أي إشي، لا ملح ولا أي إشي ثاني. يعني ما حطيت لا طبعا المنسف بدوش بهارات، وبهارات المنسف بتنحط على اللبن. فهون حطيت السمنة عبين ما تكدح. احنا بنحكي تكدح السمنة لما اياها يعني انها تسخن مزبوط، نحكي لما تكدح السمنة. وهسه بس احط الرز. طبعا للي بيعرفوا السمنة البلدية بتعطي لون صفار، يعني انا مش حاطط لا كركم ولا عصفر ولا اي اشي ثاني. فهون لما بحط الرز هسه راح يصفر. طبعا انا كنت بعمل هاي الحركة لانه في سمنة على المعلقة بدي انزلها، بديش تضلها على المعلقة يعني ما تكون سايحة. هسه بنزل السمنة، وطبعا بنحوس السمنة مزبوط مزبوط، وهي شغلة بتعرفوها من زمان انه لازم تحوس السمنة الرز مع السمنة او مع الزيت، على اساس انه تتغلف كل رزة بالزيت وتتفتح لما تتحمص يعني الرزة بس تتحمص مزبوط تتفتح، بتصير يعني حبتها مفلفلة، وبتصير كل حبة بحبتها ما شاء الله عنها. وكثير ناس يعني بيعرفوا انه كل ما الرز تحوس اكثر كل ما كان يعني بالطبيخ ممتاز اكثر. فهون حوسته مزبوط. انا حطيت ملح وحطيت ماجي. المفروض ما حطيت ماجي لانه صراحة السمنة إلها نكهة زاكية، هي ما شاء الله طلع الرز زاكي زاكي الحمد لله. بس المفروض ما يعني للي بده يعمل حاطط سمنة بلدي ما يحطش ماجي، خلص ملح والسمنة لحالها. يعني حتى بعد ما حطيت الماجي بحكي بحالي شو خلاني احطه، مش عارفة يعني. بس ايدي ماخذة انه لما افلفل الرز لازم احط الملح والماجي. اعذروني مش عارف ليش شمالي اليوم مش مجمع. يمكن من كثر ما تنكدت من الفيديوهات اللي صارت معي يعني الحمد لله الحمد لله على كل حال، قدر الله ما شاء فعل. فهون بنحركه مزبوط. بعدين بعد ما احط عليه مي بخلي بس يغلي. اول ما يغلي وقبل ما تنشف المي عنه بوطي تحتيه على الاخير، وبعدين بحط تحتيه شبكة هداي وبخليه لحاله على نار هادية بتستوى، بيطلع ما شاء الله مفلفلة فلفل. حتى في ناس كثير صاروا يعملوا نفس طريقتي وبيحكوا لي احنا صرنا نعمل زيك ونحط تحت نجيب جبنا شبكة هدايا وبنحط تحت الرز بيطلع ما شاء الله. فبحكي الحمد لله يعني انه في ناس بتستفيد يعني. هاي الطريقة كانت زمان امي الله يرحمها تعملها، تجيب مكن في شبكة هدايا في السوق، يعني ما بعرفش اذا كان موجود ولا ما كانش موجود. بس كانت تجيب غطاء طنجرة غطاء علبة السمنة. خليني احكي لكم هون عن اللبن. انا بخلطه هون، بس في شايفين اللي على الحفة من تحت لا تفكروا وسخ. ما بعرف كل ما بخلط بتصير نفس الجلدة شكلها بتبري قاعدة، فبتطلع بصير على حفة الشاف من تحت. هون صفيت اللبن، وبعد ما صفيته كان في ضايل شوية جميد مش مطحون، رجعتهم وحطيت عليهم من مركة اللحمة. شايفينهم رجعتهم على الخلاط مرة ثانية وحطيت عليهم من مركة اللحمة، طحنتهم مرة ثانية. شايفين مش ضايل منهم اشي، يعني ضايل شوية. وأنا بصفي المرقة عليهم، بنكثرش مرقة لحمة كثير على أساس إنه ما يكون خفيف. فبحكي لكم كانت الله يرحمها أمي تجيب غطاة طنجرة غطاة، رجعت أحكي طنجرة، غطاة علبة السمنة وتخزكها وتحطها على الغاز وتحطها فوق الطناجر لما تكون عاملة يعني طناجر رز ولا شغلات، وخصوصا الطناجر كبيرة كانت تطبخ الله يرحمها. فتحطه عشان يتهدى، تحكي عشان يعني الرز يستوي على راحته على الهدى. فهاي الطريقة كانت من زمان يعني متبعينها، بعد ما طلع شبكة هدايا صرنا نجيبه. سبحان الله هاي الشغلة بتخلي الرز يطلع مفلفل يعني على الأخير. وزمان ما كانش 100 نوع رز، كل الرز كان مصري هيك معروف يعني، بس رز مصري. بعدين طلعت أنواع الرز أشكال ألوان. طبعا هون حطينا بدنا نحرك الجميد معروف، وفي ناس بيختلفوا معي بهالرأي، واحنا متعودينه من ايام امي برضه الله يرحمها انه اللي بيعمل المنسف اللي بيعمل الجميد ما يشيلش ايده من الجميد الا لما يغلي. فانا هاي الطريقة متبعها لانه الا يفرط. فهون ضليت احرك فيه لما غلي، وبس يغلي خلص، بس يغلي بنحط اللحمة عليه. في ناس كثير بيحكوا لي لا الجميد بفرطش. هاي كل واحد وطريقته. انا بالنسبة إلي هيك تعلمت وهيك ضليت، يعني كل واحد له طريقته. طبعا هون بضل وراه، يعني ما خلص ما بحس انه نشيل ايدنا من الجميد. ما بعرف، او يمكن نفسيا راح احس انه راح يفرط. بس لا هو يعني مزبوط، بده حدا يضل يحرك فيه.
يعني هسه لما تشوفوا اللي قاعدين بيطبخوا بقدور كبار مناسف أعراس، إلا يكونوا يضلوا حركوا فيه ليل نهار، ليل نهار زي ما قلت، طول الطبخة من أول ما بلشوا لما يخلصوا هم يحركوا فيه. هاي هون بلش يغلي، لما يغلي بصير أحط عليه بدي أذوقه أول إشي عشان أشوف اللبن الملح، لأنه أنا ما ملحت بحكي لكم. هسه هون بس بلش يغلي مزبوط مزبوط. إحنا طبعا بدنا نخليه لسه يعكد هسه. بس هاي هون اجيت بدي أشوف الملح تاعه، لأنه الجميد مالح، ولو بدي أملح راح يطلع الطبيخ كثير مالح. فحكيت بخليه بس يستوي بس يتعكد الجميد شوي، بحط عليه الملح اللي بيحتاجه. شايفين تقريبا ربع المعلقة بس عشان اللحمة، لأنه اللحمة لازمها ملح، وهي ملوحتها يعني مليحة، يعني لا إنها مالحة مالحة ولا عادي. فحطيت الملح، وحطيت بس بهارات المنسف اللي هي دكة المنسف المعروفة. طبعا حتى لو لاحظتوا هالمرة هاي عملت ما حطيت حتى جميدكم، يعني حبيت يكون يعني على طبيعته 100%. فهون بس هذا البهارات اللي جبتها آخر إشي طلعت شوي خشنة، ولا دايما تكون ناعمة، بس هالمرة طلعت كثير خشنة. وأنا المشكلة خلطتها باللي كانت عندي من أول، فيلا الحمد لله. بس هون بنخليها هسه بنحط بس شوي، خليتها تغلي شوية مع بعضها بالبهارات والملح، يعني عبد كيكة زمان، وحطيت عليها اللحمة مباشرة. طبعا اللحمة، في واحدة بتحكي لي مرة ليش ما بتخلي اللحمة من أول ما تحط اللبن؟ إذا حطيتها من أول ما أحط اللبن راح يفرط يعني، فخليه إنه يتأكد اللبن بعدين بنحطها، وبعدين بخليها تكمل مع مع اللبن راح تطلع يعني تشرب المركة وتطرى اللحمة بالزيادة. هي ما شاء الله اللحمة مستوية، بس عشان تطرى من اللبن تصير طعمتها تتنكه من اللبن كمان. فهون حطيتها وخلطتها حركتها مع بعض، وخليتها لما عكدت ما شاء الله، يعني كان اللبن يعني على أصوله الحمد لله. يعني قعد له هون تقريبا ربع ساعة. طبعا هون عملت القهوة السادة. المنسف بده قهوة سادة، بس أنا صراحة عملت حطيت الهيل، وبعدين نسيت أكمل الخطوة ما صورت معكم لما كملت القهوة. بس طبعا انتوا عارفين انه بنخلي الهيل يغلي، وبعدين بنحط عليه اللبن. انا بحط اللبن ال- القهوة اليوم مش عارف شو مالي بخربط. الهيل بخليه يغلي مزبوط مع المي، وبعديها بحط عليه القهوة السادة، وبخليها بس غلوتين ثلاث، وبطفي تحتي ما بطول عليها، وبعدين بحطها في البراد تكون أمورها تمام تمام. ما هي أنا بعملها يعني قهوة سعودية مش قهوة السمرة، بدها وقت. طبعا هون شوفوا الرز ما شاء الله كيف متفلفل، وكل حبة بحبتها يعني الحمد لله. وهي هون كان اللبن معكد واللحمة ما شاء الله يعني كله كان ذايب ذوب الحمد لله. الحمد لله، صحتين وعافية على قلوب اللي أكلوا. إن شاء الله يا ربي الله يكثر الخير علينا وعليكم، ويخلف على اللي جاب. واحد سبحان الله اللي له نصيب في إشي بده يأكله. هون شربت بس عشان مصور بسرعة، يعني ما شاء الله اللبن جامد، بس مع التصوير بسرعة مش مبين. بتمنى منكم يعني اللي وصل معانا لهون انه يحط لنا اللايك، وما تنسوا اللايك. بتمنى انكم تشيروا لي القناة. يعني اللي مش مشتركين معي، يعني هذيك المرة بتفرج على الإحصاءات 67% من المشاهدين مش مشتركين، يعني بيشاهدوا بدون ما يشتركوا. بتمنى اللي بيشاهدوا القناة يعني إنه إذا عجبتكم القناة تشتركوا فيها. هسه هون بدي أورجيكم كيف بدي أغلف الأكل، لأن أنا أخذت الأكل وأكلته، يعني أخذته عند عمي أكلناه. ف بدي أورجيكم كيف غلفته على أساس إنه يضل سخن. هون أمور ما شاء الله، يعني الشكل زي الطعم. الشكل مغري والطعم زاكي زاكي، شكلها كثير كثير حلو. هون هاي حطيت القصدير عليها، يعني زي تغليف المطاعم، بتغلفوه مزبوط مزبوط. يعني بدكم تاخذوا اكل مثلا تطلعوا تاكلوا برا او تروحوا عند حدا، على اساس انه يطول معاكم وما ما يبرد. غلفوه بهاي الطريقة، انه تحطوا عليه قصدير وبعدين تلفوه بالسلوفان، بظل محافظ على حرارته. انا صراحة يعني هون غلفته، رحت اتوضيت ولبست وطلعت مشواري. كان يعني من ساعة ما غلفته لساعة ما طلعت كنت تحكوا تقريبا الساعة كاملة.
بس الحمد لله يعني وصل الأكل سخن. وبعدين يعني حتى طنجرة اللبن نفس الإشي أخدتها معاي برضو، بس كنت مغلفة بس سلوفان لحاله. يعني الحمد لله كان واصل الأكل كله سخن. أنا هون قبل ما أطلعه كنت حاطة فوقه بشكير أساس يضل سخن. وإن شاء الله يعجبكم الفيديو. شكرا لكم على المتابعة.